النور ده ماله خوفني من الحلم ده كده؟ كده نشوف نبحث تفسير الأحلام. عندما يأخذك رجل ميت. لا لا لا، شوف حاجة تانية أكيد كده. لا لا، يعني أنا حاموت؟ كيف الكلام ده؟ أنا حاموت؟ كيف؟ حسنين، مالك قاعد كده زي الميت لك زول؟ والغدا ده ماله اتاخر كده؟ الجوع قتلنا. الجوع قتلكم؟ ما كعب الموت حق الجوع، كعب الموت اللي بيجيك وانت نايم. وانت نايم كيف يعني؟ انا مودع يا منى. مودع يا منى؟ مدام منى اول حاجة، ومودع ماشي وين يا العوير؟ دار تخلي الشغل؟ انا حخليه وانت حتخليه ومجدي حيخليه، النور العفين ده ذاته حيخليه، لكن ما حنخلي الشغل، حنخلي الدنيا. اعوذ بالله، مالك علينا يا اخ؟ من اتجازة للموت؟ هسي ده عليك الله ده سؤال؟ ده شنو عوارض يا سي؟ لأنه الموت بيجي فجأة، بيختف كف كف كف. أقول لك حاجة؟ ما دارين ناكل ذاته، ما تملانا فقر عليك، ماشي أطلب حاجة من برا. دقيقة، أطلب الرحمة يا منى، أطلب الرحمة. اللكل أنا بسويه كان على اللكل، أنا هسي بسويه، لكن خليك عارفة حاجة واحدة، كلنا ماشيين، كلنا ماشيين. يا زول امشي براك، أنا ما ماشية حتة. كلنا ماشيين. امشي براك، ماشي وين هسي؟ المطبخ بجاي العوير. كلنا ماشيين، كلنا ماشيين. بجاي بجاي. كلنا ماشيين. وأنا دي مصايب شنو أنا وقعت فيها دي؟ ماشيين، كلنا ماشيين، كلنا ماشيين.